ولادك مازالهم 3 ايام يرجعوا يقراو وانتي مازلتي تشري لهم هذا البسكويت المعمر مواد حافظه من برا. تبعيني اليوم نخدموا 20 حبه، يجي قرمش ومعمر شوكولا ماشي ناشف كي تاع برا. اولا راح ندي 125 غرام من ستار اللي راح تمد لي بنه الزبدة في البسكويت لانه فيها نسبه تاع زبدة. نزيد عليها رشه ملح مع la vanille ومغرف كبيرة كاكاو. نزيد ثاني ربع كاس زيت مع كاس غير ربع sucre glace ونطلع كل شيء بال batteur حتى نتحصل على كريمة. بعدها نزيد بيض بيضة لانه هي والزيت اللي يمدوا القرمشه، ونجمع بالفرينه وما تنساوش مغرف صغيرة خميره الحلويات. العجين ما تعجنوش وما ديروهش طري كيما الصابلي، يكون شوية متماسك عليه وبين deux sachets. نروح نفتح العجين تاعي بالحلال عادي يكون شوية متوسط، نطبعه كيما راكم تشوفوا ونحطهم في البلاطو. وهذه الكمية تخرج لكم 20 حبه. الفم والعينين درتهم بهذه الطريقة، واذا عندكم الطابع راح يكون اسهل وتقدروا même ما ديروش. وندخلوا تبع على 180 درجه حتى يتحمر، ما راحش يدي بزاف. وشوفوا لي واش جاو cute، ما بقى لي غير نعمرهم. استعملت chocolat à tartiner، تقدروا ديروا المعجون، تقدروا ديروا واش تحبوا. عمرتهم مليح بالشوكولا باش يعجبهم. وسمعوا لي هذيك تقرميشه، ما يجيوش خلاص كيما الصابلي، لازم ديروهم لولادكم. وهذا ما كان.